آدم ركع سجد على مسرح قرطاج. شفت شوية تعليقات وعناوين هيك شوي سلبية على الموقف يلي صار. أنا شخصيا ما بحب هول المواقف يصيروا، ولكن كانت لحظة عفوية، لحظة كان عم بيقدر فيها آدم اللحظة يلي وقفها، الجمهور يلي عم يتفاعل معه بكل الأغاني، وكانت حفلته sold out بتونس. so كانت هيك لحظة إذا بدكم عفوية، سجد، ركع، شكر الله على الحفلة، على النجاح يلي حققه، خاصة انه ذكر آدم انه كان بالسنين الماضية عم يجي كتير عروض لحتى يغني بتونس، وهو كان عم يرفضهم لانه كان عينه على قرطاج، وتحقق هيدا الحلم. آدم وقف على مسرح قرطاج، حقق نجاح كتير كبير كشاب لبناني. أنا شخصيا بفتخر بصوته، بفتخر بحضوره، بأغانيه، وبالنجاح يلي عم بحققه. شوفوا الفيديوهات. ويا.